مشاهدينا الكرام اعتقال المناضل شقرون. اليوم تم الغاء الفصل 19 والفصل 25 من الدستور الممنوع. ما بقاتش حاجة سميتها حقوق الانسان في المغرب. هاد الناس هادو اللي كيتعداو علينا هما واحد منا واصحاب القرارات مريحين في مكاتب مكيفه. تمشي معايا وغنمشي معاك انا والله. انا تقبلك، انا تقبلني نمشي معاك انا تحت صابي. الا كان شي حاجة تحتاج منك نمشي معاك انا. وانتم احنا عندنا المشكل مع القرارات، وانتم مالكم؟ ها وديروا شي حد تطلب دوني، دوني شي حد تطلب دوني. وعاش الشعب، وعاش الشعب. ايوه. اشخاص.